بكم حبابي في حلقة جديدة وقصة جديدة. معايا انا ديما بارك. هاد المرة هذه جبت لكم قصة ماشي غير انا بوحدي اللي كتبتها، انما كانت مشتركة ما بين بنات ادمينات معايا في groupe وردة الملوك. المهم اللي داخل معايا ال groupe راهم عارفين. قصتنا اليوم كتجمع ما بين الضحك، النشاط والتفرفيش مع بعضياتنا. قصتنا اليوم ماشي كباقي القصص، هدفنا منها هي ندخلوا السعادة وناخذوا بمرح ونعرفوا الحكمة من كنيتك اي هويتك. الا حشمتي منها كيف الا حشمتي من الاصل ديالك وما راضيش به. قصتنا اليوم ماشي بحال باقي القصص، خودي منها اختي عبره وعرفي كيفاش تعاملي معاها. ماشي كنيتك خايبة تحشمي، لا بالعكس، افتخري بها وهزي راسك الفوق. قصتنا قصة ماشي كباقي القصص. كاين اللي كيصبح مفشكل غير مع مخو، كاين اللي كيكون عنده المشاكل مع مراته، مشاكل في الخدمة، الناس، transport، العائلة، الخوت. بعض المرات كيكون عنده مشاكل غير مع راسو. ولكن ابطال قصتي اليوم ماشي كيف الابطال اللي فايت اللي قلت لكم واللي كتبت عليهم. مشاكلهم ما عندهم علاقة بحتى حاجة اللي ذكرت لكم قبيلة، حيت كلها وباش بالله الله. الناس مشادين مع يديهم ورجليهم وما مشادين غير مع راسهم. في الحومه كاين بزاف ديال العائلات اللي مطايفه، علاش الله اعلم. صداع في الحومه بزاف يزنزن الراس. منين كنطل دائما كنلقى فاطمة محيحه مع خوتها، خصوصا الولد الصغير اللي كيدابز ليهم دائما. حطيت كاسي ديال القهوة وبقيت كنتفرج. كانت لابسه costume في الكحل، لا طالقه شعرها، لابسه ال talon. اللي شافها ما يقولش هذه راها غادا تدوز مقابله. دخلت بحالي وسديت عليا. فهاد الاثناء كانت فاتي مشات شدات الطوبيس، ركبت فيه، خلصات وهي كتدافع مع الناس هم خنزره فيهم. فاتي: والعمالة والبشر، واش ما عندكمش الماء في ديوركم؟ دارت عندها واحد المراة ريحه عطعطه ربي السلامة. مجهول هزات راسها فيها. صبري يا بنتي صبري. فاتي: اودي خليفة على الله. غوتت على الشيفور: وغير هنا، واه راه غير هنا. وقفها الطوبيس ونزلات. كانت كتقاد شعرها حيت ولات حافظه الطريق. دخلت عند ال sécurité كترغبو باش يدخلها حيت عندها مقابله. ركبت في transport ديال الشركة وتسنات حتى وصلها ليها اللي حلمها تخدم فيها. هزات راسها وتبسمات ودخلت لداخل فرحانة. وصلت وراوها فين تجلس. غير دخلات كتسنطح مع بنادم ما كاين حد. فرحات اليوم غتخدم. فاتي: السلام. البنت هزت راسها فيها: شكون انتي باش نقيد سميتك؟ فاتي: انا فاطمة زهره سونطرال. السكرتيره هزت راسها مصدومة وخرجت عينيها وهي صدت ليها فاتي: اودي زلط زلط باش ما يمشيش بالك بعيد، غير قيدي قيدي ندوز. اما في جهة اخرى كانت خارجه من الدار كتكعوص، خايفة لا يشوفها شي برهوش. هذه هي المصيبة الكحله ديالها، الا مشى حتى حصلها راها دخلات وخلات على الحومه كاملة. تفيق على الغوات ما تسنى حتى خرجت من تما. عاد نفسات بدات بمشيتها الموزونه بحال اللي ما خصها حتى خير. شدت الطاكسي وقالت ليه la zone. وهاد المدة وهي كتحفظ اش نقول اش نقول اش ندير اش نفعل، ما ديرش هادي ما ديرش هادي، حتى وصلات ونزلات. مشات عند السيد اللي مكلف، عطاتو la carte واسم الشركة اللي عيطت ليها وهي تدخل. ركبات في transport حتى وصلها ليها وهي تنزلات كدور راسها وتستكشف المكان، ويديها فيهم ال dossier ديالها ورجليها كيلعبوا والخرعه عاسرت معاها. توجهات لبرا وراوها فين تمشي. طلعت نيشه للمكتب وهي تصادف وحده جالسة تما. ميكت عليها ومشات عند الموظفة. سلام. السكرتيره: وعليكم السلام، انا جيت ندير المقابلة. هزت راسها فيها: سميتك؟ سميه البصاره. غوتات: كيفاش؟ سميه بهمس: سميه البصاره. بقات كتشوف فيها بياش. سميه خنزرات: البصاره. البنت: سيري تجلسي حتى يجي المدير. هزت براسها وزادت، والسكرتيره كتشوف فيها، ها سونطرال ها البصاره. استغلبت وغلبتها الضحكة حتى دارت عندها سميه مخنزره: تهجريه ان شاء الله. جلست حدا فاتي وحده تخنزر في الثانية. حتى كيشوفوا وحده اخرى جاية والصباط عندها مهرس. نمشيو لجهة اخرى، عاوتاني نهار جديد من نفس الكارثة اللي ديما ما فرقاهاش. خرجت هي من الدار غير بشوية، ترجع تسمع نفس الهضرة من عند البراهش والضحك من عند العيالات الحومه. ولكن اش دير؟ جد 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 هما السباب، البرهوش في الحومه والبزول. خرجت مريم وخرجت مريم والله يا بالحرام وما دخلتي بحالك حتى نجي نقش طاسيلتك. هربوا البراهش، هادشي علاش خايفة تخرج. والناس في الحومه جدها ما لقى غير البزول، ديروا ملقى عطريه، ملقى زعفران. اويلي على غداي ديك نيه وحده مع العائلة، نيت عندنا البزول فائض في الانتاج. المهم بعد ما مشات للجهة ديالها واحد الشركة على الله تقبل بها، عارفه زهرها كيف كداير كيف كنيتها. المهم وصلات طلعت المكتب وهي تلقى وحده جالسة تمايا، فهمات بلي هذيك هي السكرتيره. قربت لعندها مريم بمرح: سلام اختي. السكرتيره: وعليكم السلام. مريم: اختي انا جيت على ود المقابلة. مرحبا اختي، عطيني سميتك كاملة باش نسجلها. مريم: سميتي اختي مريم البزول. السكرتيره هضرات بالجد حتى كلشي دار عندها: كيفاش البزول؟ مريم: اختي الله يرحم باك لما هضري بشوية، باقا غير هنايا لا نتشوه. سكرتيره: واش البزول البزول؟ مريم: اختي هي. سكرتيره: سيري تجلسي حتى يجي المدير. مشات مريم، بقات السكرتيره كتشوف فيها وهي تحبس الضحكة بزز، وحيت مريم نفسها في نيفها ما كترضاش، دارت كتلقى السكرتيره كتضحك وهي تسمعها كتنطق: والبزول هو النيت عندك. مريم: تهجريه انت اللي حابسه الضحكة، وقلت عليك الله جدي. جلسات مريم، شي كيخنزر في شي، شي كيخنزر في شي. في واحد الحومه من الحومات القدام المهمشه، كانت خارجه من الباب هي وامها كتعاونها تخرج، خايفة من باها يشوفها لابسه داك اللباس اللي بالنسبة ليه فاضح. هي جيب في الكحل ولكن مع قميجه في البيض وصباط طارون في الاحمر مع مكياج مواتي اللبسه، ولكن باها ماشي من داك النوع اللي عزيز عليه بحال هاد اللباس ولا بنتو تطعرش. غادا كتجري بالطالون وامها تبعها حتى وصلت لبلاصه الطاكسيات. ايوا ركبات عاد تهنات عليها امها ورجعت فحالها للدار، مخليه بنتها كتسنى دوك ربعه البلايص اخرين اللي ركبوا. ايوا بقى خاص غير جوج. طلع ليها الدم حيت عاد تعطل على المقابلة ديالها. شافت في الشيفور: عافاك غير زيد انا نخلص دوك جوج بلايص اللي خاصين سيدي، راه يمشي عليا الحال. يلا كتقلب في الصاك باش تجبد الفلوس، حتى جا واحد جوج رجال بغاو يركبوا في الطاكسي، شافتهم وهي تخرج غير 5 دراهم باش تخلص مع على راسها. جمعات بسطامها عندها، واحد جلس اللور والاخر جلس القدام حداها. واحد ال couple كانوا جوج حداها نيت. تحرك بهم الطاكسي، بقات كتشوف في الجاج حتى كتحس بشي حاجة فوق رجليها. هبطات راسها كتشوف داك خونا اللي جلس حداها حاطط يديه عليها وكيفرنس بسنيه مسوسين، عيفه وما عجبها حال. زيرت على رجليها وما بان ليها غير يديه، هي تدور عنده، شداتها ليه وهبطت على امها بعضه وما حيدت من يديه حتى حست بالدم في فمها. هو كيتنطر ويغوت، خلعو مول الطاكسي هو يوقف في الجنب. الشيفور: الله يخليكم بالخلا، خرجوا عليا فحالكم، درتوا ليا الشوهه في الطاكسي وبرزتوا ليا الناس. شافت في الشيفور وحيحت عليه مزيان في داك الطاكسي، لاحت عليه الفلوس وخرجت فحالها كتنطر. شافت ال chantier وبانت ليها طاكسي صغير، شيرات ليه وهو يوقف ليها، هي تدور ليهم ودارت ليهم عطاتهم الصبع وركبات في الطاكسي. وصلت قدام الشركة، خلصاتو وشكراتو، دخلت بالجرة. طلعت البلاصة اللي قالوا ليها، مع الدخلة كيبانوا ليها 3 البنات جالسين وهي تخنزر. غير شافوها بداو كيخنزروا حتى هما فيها، حتى هي نفس الشيء. شافت السكرتيره ومشات لعندها. اش حب الخاطر؟ شافت فيها: سلام، جيت لهنا قبل المقابلة. مرحبا بك، تفضلي معايا، قولي لي سميتك. نجوى مرتبكه وخايفة: سميتي نجوى الحسقه. السكرتيره بصدمة: اشنا هي الحزقه؟ ويلي ويلي صافي كملات. نجوى: نجوى الحزقه ما عجباتكش؟ سكرتيره دارت يديها فوق راسها، مشينا فيها اليوم. شافت في نجوى، سيري اختي تجلسي ليه حتى توصل نوبتك. مشات جلست حدا البنات الاخرين مخليه سكرتيره تتحصر على هاد الكنيات اللي غيخدموا معاهم، غير الله يحضر السلامة وصافي. جاية كتعرج على رجليها، اللويه اللي تلوات ليها هاد النهار راه ما عمرها ما تنساها في حياتها. علاش لا وهي عندها مقابله، والمصيبة الصباط تهرس ليها ال talon مع كانت هاربه من البراهش. مصيبة كحلة كيفيقوا على النبوري الفقسه جابوا ليها والغدايد على خدمتها الملاوطه. هزات راسها في الشركة حتى كتشوف وحده حتى هي واقفة حداها، خنزرت فيها ودورت راسها وزادت تدخل، واللي من موراها كتشوف فيها وتضحك. دارت عندها مخسره، ياك لاباس؟ كاين اللي كتجي دوز المقابلة صباط مهرس. بغضب، وانتي مالك اش حق شطاتك؟ لا ما مالي والو. ضربت فيها وزادت وهي تخنزر فيها. شافت في الفرده الاخرى وهي تنزل، حيدات لمو حتى هي، حيداتها لمها حتى هي، زدحاتها حتى تقسم على جوج وشاتو في الصاك. زادت دخلت مع الطريق، وصلها تلقات الاخرى كتوي مع السكرتيره، وقفات من موراها كتسنى نوبتها. اسميتك؟ فاطمة الزهراء. سكرتيره: فاطمة الزهراء اش؟ بهمس، البغلة ولدت. خرجت عينيها، البغلة اش؟ فاتي البغلة ولدت. سمعتها البنت اللي من موراها ضحكات، دارت عندها مخسره وهي تشوف في السكرتيره. انتي اش سميتك؟ شافت فيها. انا اختي عايشه. شافت في البنت، الهيشه، عايشه الهيشه. السكرتيره ضربت ستيلو مع البيرو. سيروا اخوتي، سيروا اخوتي جلسوا، الله يرحم لكم الوالدين، وكنيات على الصباح هادو. رجعت تخدم وهي كتساق ليها الضحكة حتى كتشوف المدير دخل، طلعهم وهبطهم من الفوق لتحت ودار عند السكرتيره وهي تتبعو. المدير: جاو كاملات؟ السكرتيره: كاملات، غير هو كاين اشكال. فاش؟ كنياتهم ما جاتش الكنيات. هدى ها انت كنيتي فؤاد اللاح، فيها شي حاجة؟ سكرتيره: لا. ايوا سيري دخلي وحده بوحده. هي الاولى. خرجت كتضحك، وقفت في الباب وشافت في اول وحده دخلت، فاطمة الزهراء سونترال. البنات كاملين شافوا فيها وهي تخنزر فيهم. مالكم ياك لاباس؟ راها بنت الشاب بحالي بحالكم، هي انا هي اختي. السكرتيره: تفضلي. ناضت بالفرحه دخلت كتجري وجلست بدون اذن تالفه. المدير كيشوف فيها مستغرب، عقد غباشته، اما هي عينيها كانت غير في السمية ديالو اللي عنده فوق البيرو، شي اللي خلاها تهز راسها مفروشه. صافي فاطمة الزهراء، اسمح لي نسولك وما ديرهاش مني قلة الصواب. فؤاد ضرب فوق البيرو، شنو؟ فاطمة الزهراء: واش كنيتك تلاح؟ فؤاد: علاش؟ فاطمة الزهراء: لا والو. بقات ساكته ساكته حتى غلبتها الضحكة، هو يخنزر، ناض مع الوقفة وشار ليها الباب، خرجي عليا برا. فاطمة الزهراء: مالي اش درت؟ فؤاد: وا برا. خلاها، نهضت خرجت كتعثر وهي تموت بالضحك عليه حتى خرجت عندهم، هزت يديها دارت لهم حركة زعما برافو، عاتي ديك الحركة. المهم غنخليها لكم فاش تشوفوها ديك العلامة. فاطمة الزهراء كتضحك، عاد شطحوا اليوم مبروك عليكم. خرجت عاد تموت بالضحك، ويلي كنيتي انا فيها الربح. حتى خرجت لبرا وهي توعى وقلباتها بكا. دابا شنو غندير؟ جبدت التليفون ديالها وصونات. الو سي الطبيب، وانا جاية دابا لعندك. لا ماشي سوقي، انا عندي مشكل، ياك انت عطيتيني النمرة ديالك. لا لا عنجي، هي عنجي، ما كاين ما ولكن راه غنطرطق صافي كاينه. واخا. قطعت وزادت خلفها مع الطريق. اما لداخل السكرتيره شافت فيهم، سميه البصاره دخلي. البنات خرجوا عينيهم وشافوا فيها، دارت لهم حركة ديال خمسة وخميس في وجههم ودخلت بالادب والرزانه. نعمه لاله، شار ليها الكرسي تجلس، هزاتو وشافت فيه، جلسات. فؤاد: عارفيني براسك. سميه: فؤاد: شرفيني براسك. سميه هزت براسها، انا معاك سميه البصاره. فؤاد تبسم لتحت لتحت. ايه. سميه خنزرات. اسمع السي المدير، راه كاملين مسكين بغرفه وحده، تدلح وانا البصاره، بلا ما تبقى تضحك حتى انت. فؤاد: عرفتي شنو عديري؟ سيري حتى نعيطوا ليك. سميه: الله يعاون. خرجت على الباب وهي تطلع ليه بالتبرهيش التام وغوتات: والدلاح. خرجت كتجري خلاتو كيحل كرافاطه وكيحك لحيتو. هادي راه حمقى. اما هي خرجت لبرا وبقات غادا كتمشى، بقات غادا كتمشى حتى شدات الطاكسي ب5 دراهم وهي كتلعب بالتيلي ديالها معاها. تهز راسها كتشوف عيادة الطبيب النفسي، قالت مع راسها: هادشي اللي خاصني نيت. شافت في الشيفور: وقف اخويا غير هنا. وقف، نزلات دارت الساك في كتافها وتوجهت لعندو. مشات السكرتيره عند فؤاد اللي غوت ليها. دخلت عندهم كتشوف فيه هو يدوي، حل هو كيحل الكرافات على جوج مقطعين الوراق عنده. فؤاد: عيطي على دوك جوج، ما مساليش ليهم. السكرتيره: واخ. خرجت وهي كتشوف وحده داخله، خرجت عينيها: شكون انتي؟ لبنى: انا لبنى الفرقوش. شافوا البنات في بعضياتهم داروا كراخ بالضحك، وهي تخنزر فيهم: مالكم؟ ياك لاباس؟ حركوا راسهم بلا وداروا حركات ممتاز. السكرتيره: دوزي تجلسي، عندك الزهر مازال يلا وصلت نوبتك. شافت فيهم مريم البزول وفاطمة الزهراء بغلا ولدات: دوزو دخلوا. جمعوا البنات الضحكة حيت راهم تشوهوا ديال بصح. دخلوا للداخل وحده تخنزر في الثانيه. فؤاد شاف فيهم شغاليهم يجلسوا، خداو كرسي، وحده جلست حدا الثانية وشافوا فيهم. فؤاد: عرفوني براسكم. مريم: انا مريم البزول. فاتي جراتها بواحد الضحكه. مريم خنزرت فيها: عندي 25 سنه، ساكنة في حي الصناعي. وغا فاتي كتحبس الضحكة بزز. مريم: مالنا شي حاجه؟ فاتي: لا والو، كملي كملي. مريم: ساليت اختي. فؤاد: وانتي؟ فاتي: انا؟ فؤاد: اه انتي. اما انا فاطمة الزهراء بغلا ولدت. فؤاد خرجت ليه الضحكة من الجنب. شافت فيه فاتي وتبسمات: اودي هانيه، غير ضحك السي المدير، راه كاملين بحال بحال، كلنا مسكين بغرفه وحده. مريم: على زينك نيتك. فاتي: شوفي انتي راسك. مريم: بزاف عليك، ها المدير كاين تا هو الدلاح. فؤاد: عرفتو شنو عديرو؟ سيروا حتى نعيط ليكم. ناضت وحده كتدفع في الثانية وشي كيخنزر في شي. خرجوا عند البنات وزادوا بلا كلمة لا والو. تمشاو حتى لراس الشارع وشدوا طاكسي، ركبوا فيه بجوج، وحده كتلعب في التليفون والثانية كدوي مع صحاباتها، حتى قالوا بجوج فين عيمشيو. شافوا في بعضياتهم. مريم وفاتي: ماشي حتى الطبيب تبعاني فيه، ما تعاوديش هضرتي ودخلي سوق راسك. اوف، وقف اخويا هنا. نزلوا من الطاكسي، مريم غادا وفاتي تبعها. ما جات تدور عندها: علاش تبعاني؟ فاتي: سوق امك. مريم: اعطيني اتساع، انا جاية عند الطبيب، هو صاحب صاحبتي. مريم: وانا غادا عنده. مريم وفاتي: ويعطيك غباره تبعاني. مشاو كيتشاراو تقولي عندهم الماراطون، حتى وصلوا بجوج ودخلوا لداخل. الا قلت لكم جهلة المدير اللي جهلوه، ما عمر شي واحد دارها ليه بحال هكا. طاح في البنات مفروحات. عيط السكرتيره وقال لها تدخل ليه ثلاثة اللي بقاو. خرجت وغوتت ليهم: عيشه الهيشه، نجوى الحزقه، لبنى الفرقوش، زيدوا دخلوا. البنات ضحكوا بثلاثة وشافوا بعضياتهم، ناضوا دخلوا بثلاثة عنده. جلسوا وحده تنغز الثانية وكيتهامسوا: هادو ما جايينش يدوزو l'entretien، هادو جايين يضحكوا السلام. اما فؤاد كيشوف فيهم حط السيو. خرجوا ديك الضحكه. عيشه: دابا بغيت غير نسولك. فؤاد: سولي. عيشه: دابا جدك منين جاب هاد الدلاح حتى هو؟ فؤاد: عادي، كيف سماك الهيشه. البنات داروا كراخ بالضحك، هو يغوت: وسكتو هناي. البنات بقاو كيشوفوا فيه وكيضحكوا. فؤاد: اول مقابله في حياتي اللي نتلاقى وحدي مقطعين الوراق. نجوى هزت كتافها: الا ما عجبناكش بدلنا. لبنى: مالك مزوج بينا؟ فؤاد. علاش جيتي انت تقلبي على خدمة؟ لبنى: دابا كيف شتي صاحبتي تزوجات موظف وانا جيت نخدم باش نطيح المدير. شفتي كنيتي قلت من ناقص. فؤاد قاتلو كل القميجه ديالو شاف عيشه: وانتي شفتك تطردتي من ثلاثة ديال الشركات. عيشه: فؤاد: علاش؟ عيشه: اول شركة تطردت منها حيت المدير ضحك على كنيتي، والثانية جراو عليا حيت قال لي علاش جرات عليك الشركة الاولى. فؤاد: حسبي الله ونعم الوكيل. عيشه: وهاد الكلمة هي اللي خلات الشركة الاخرى تجري عليا حيت مولاها قبل ما ندفعو على الكرسي ترس ليه سنانو بجوج كان داير وديال الذهب. عيشه نجوى نقزات: وانا ما تسولنيش. عيشه: وانتي اش درتي؟ شاف فيها فؤاد: دوي. حكات شعرها: اول مرة نخدم ما عرفتش علاش قلت هكذا، ولكن سولني ونجاوبك. فؤاد: وما دار كنيتك الحسقه. البنات ضحكوا وفؤاد كيشوف في عيشه: دابا الا خدمتكم نتوما اش غتزيدوني انا؟ عيشه: انا بغيت نرسي في خدمة وحده باش ما يبقاوش يقولوا عليا الهيشه اسم على المسمى. فؤاد شاف فيهم: سير حتى نعيط لك. عيشه: اسمح لي نسولك. فؤاد: الاخ مزوج؟ فؤاد: لا واه مكوز، سير عطيني اتساع. عيشه: يا على حامض ولد اللاح الاخر. خرجت تنقر وقفت في الباب شافت فيهم نجوى: هاد الكنية معقدانيه البنات. لبنى: حتى انا. عيشه خرجت la carte من ال sac: يمكن جا وقت نشوف طبيب نفسيا على هاد العقدة اللي ولات فيا من هاد الكنية اللي عندي. نجوى ولبنى: دينا معاك. عيشه لصقات: زيدو قدامي زيدو. زادو حتى كيشوفوا واحد transport خارج وهي تشير ليه، خرجت معاه من تما ركبوا معاه وزادوا. عرفتو ديك اللي كتكون جالسة ما عليك ما بيك حتى كتحس بالضربه جاتك الراس. هادشي اللي وقع مع الطبيب، هجموا عليه وحده بوحده وكلهم كينقروا برا حيت المقابلة ما كملوهاش فيها حتى ربع ساعة مقاده. هادو قال لك غيخدموا، واش مكتب ليهم هادشي او ربي بغا يجمعهم. خرج عندهم ودار يديه من مور دارهم، كلشي كيتسابق حيت هادي ماشي الخدمة اللي جا الاخر يدخل باغي يدخل هو الاول. المهم دعوه الونات وهو يغوت: بركة. عيشه: دكتور عمران بغيت ندخل انا الاولى راه عندي ما يدار. سميه: شنو هو؟ والله لا دخلتي. فاتي: حتى يكون شوار شوارك. عمران: وسكتوني دخلوا كاملين اللي بيكم زيدوا بشوية. دخلوا كيدافعوا وعمران دار فيهم: وقلنا لكم بشوية هزوا الكراسة وديروا دائرة. داكشي اللي داروا. عمران هز المذكرة ديالو شاف فيهم: دابا علاش جيتو عندي؟ البنات في دقه: على قبل كنيتي. شافوا بعضياتهم: لا على قبل كنيتي انا. عمران غوت عليهم: سكتوني فضيحة معاكم كل وحده تعطيني سميتها. فاتي: فاطمة الزهراء سونطرال. سميه البصاره. عيشه الهيشه. فاطمة الزهراء البغلة ولدت. نجوى الحزقه. مريم البسول. لبنى الفرقوش. عمران بقى كيشوف فيهم متشرفين. واخا نبداو بلبنى، عاودي لينا لبنى كيفاش اختار جدك السمية؟ لبنى تنهدت تنهيده القلب: منين نبدا؟ عمران: مما بغيتي. ايوا واش نعاود لك السي الطبيب؟ قصة كنيتي قصة وما بعدها قصة، نعرفك بعدا براسي. لبنى الفرقوش فيام الكحط واللحظ ديال جد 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 جدي. عمران غوت: ولبنى قصري الله يرضي عليك قصري. لبنى تقدات بالجلسه: واخا جدي المفضل هو اللي عنده الفضل في هاد الكنية العوجه، وبالضبط في ايام العيد الكبير، ومع جد جد جدي كيحماق على الفراقش مع كان كياكلهم، وهو يجي القرار انه مطلوب يختار الكنية ديال العائلة، وانه اخر حاجة كلاوها هي الكنية. اش هاد القرار المكوز؟ ومع جدي كان كلا الفراقش فالكنيته الفرقوش، وهنا بدات سلالة الفراقشه. وبعدا كان غير شي فرقوش بعدا راه نقولوا بصح ما ناكلش الفراقش ما كنكسبهم. بعدا كان اسمي على مسمى. حطات يديها على وجهها بحال عتبكي، ولكن اللي حطمني عائلتي كاملة مفرقشه الا انا ما كنكسبش بوهم. فاتي حطات يديها على كتفها: بقيتي فيا والله. عمران شاف فاتي: انتي؟ فاتي: انا. عمران: انتي. انا فاتي كيف الحمقى اصلا ما عندهاش الوزانات. شافت فيهم ونطقات و عمران وبنت سونطرال تلقينا خلاص جاية تلعبي غميضه ولا. فاتي واخا علاش كتغوت؟ المهم نعرفكم براسي، انا فاطمة الزهراء سونطرال، جد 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 جدي هو اللي دار هاد الكنية. انا نعاود لكم قصتي. كان يا ما كان، اويلي اش كنقول انا، بحال انا غادي نعاود خبيرة. ايوا كيف غادي نقول لكم سبب كنيتي العوجه ولا كنيتي العوجه ديال جد جد جدي ياكو. هي كتدوي وهو كيحك شعره، عيحمقو هاد النهار ما فيهاش. فاتي كانوا ديك الساعات ايامات الاستعمار، ملي يلا اكتشف مولاي الحسن الكنيات، ديك الساعة يلا باعوا ليهم اكتشاف جديد. الطائفة البرازيليه مديوش عليا سنتي تهرسات، كنطق السين ولا الزين ولا الزين، المهم ما علينا. كانت سنتي زلقات ليا في داك الشريج اللي في الحرش، واخا اللي ما راه هنايا تحت قدومتي. عمران عصباتو. فاتي ايه نكمل لكم. ديك الساعات كانوا شي ساكنين مكلضمين، وكل واحد كيختار كنيه على حسب ما عاودو، باللي اللي دخل عنده لداخل كيخاف. داكشي علاش اللي جات على فمو كيقولها، ها اللي حجره، ها اللي قال ناجه، ها اللي قال زويتي، ها اللي قال كليبي. المهم راه بزاف. ايشا ايوا جدك. فاتي ايوا جدي الملعون تفهمت عويشه القريشه اللي عندها واحد الصدر كلبه. ايشا ملي شافت فاتي كتشوف فيها دورت راسها بلي كلشي كيشوف فيها، وهي تعيق براسها بزاف على ملات امك يا الكلبة. فاتي سموحات غير كنعاودو السلام. وسونطرال على واحد السيدة، ايوا كنا عليها السونطرال، وملي سولو على كنيتو كان كيتفكرها هي واش قالت ليه يجيب، وهدداتو الا ما جابش غادي تبيتو مع البكر وسط امازير. ايوا ما لقاها سونطرال زلقات ليه. ايوا صافي دولناها، وتما تكنيت فاطمة الزهراء سونطرال. وهذه هي حكايتي. في 1978 تاريخ المصادقة اللي تحلت فيه واحد الشركة، كان غادي يخوض جدي من بيل مفروح غادي واش كيقول سونطرال سونطرال سونطرال. ايوا من تما جاب الملك تاعها السمية ديالها هي سونطرال. والصراحة اللي شافني يقول لي واش باك عنده شركة سونطرال، وانا مفتخره بها، حيت ملي كنت في الدوار ديال خالتي كنت كنقرا في الجامعة، كانوا يحسبوني مليارديره. وهذه هي قصتي. عمران بقى كيشوف فيها، ومالك ما دفعتيش شركة سونطرال وانتيا في الفارة؟ فاتي ايوا داكشي اللي كنكسبو نعلم، دفعت لهم ال CV وعمرت الاستمارة، ولكن ما قبلونيش. ولكن لاباس ما قبلونيش، حيت العام الجاي كانوا قبلوني الشركة دير الافلاس. عمران تاثرت البنات كاملين الصراحة. عمران وانت يا حزيقه؟ نجوى خنزرات فيه، حزقه الله يخليك. كلشي شاف فيها وكيتصنت باحكام، وهي كتشوف فيهم كيديروا فيها ديك الشوفات في شكال، وهي تبدا. نجوى واش نعاود لكم على المعاناة ديالي السي الطبيب في الحومه، كنت فيما نخرج كانوا يتبعوني البنات والدراري الصغار، شي يسف عليا بالحجر ويبقاو الدار كاملة وهما كيعاودوا ليا والحزقه والحزقه. اما الناس كبار كنت كندوز من حداهم واخا نكون مدوشه بالريحه كيبقاو يقولوا اف ولا على هاد الريحة تفو، حتى وليت كنشك في راسي بلي بصح خانزه. كنت كنخرج بالتسليته وندخل بالتسليته، وعاد كنخرج مدوشه بالريحه، وفين ما ندخل ولا نبغي نخرج خاصني ندوش غير باش ما يقولوش فيك الريحة ولا شي حاجة بحال هكا. هو هادشي اللي وقع ليا غير في الحومه. اما بالمدرسة حاله خاصة، ما كانوش عندي الصحاب لا والو، بسبب كنيتي كلشي كان كيتنمر عليا بسببها، حتى الاساتذة الا درت شي حاجة كيبقاو يقولوا لي تفو على حزاقه ولا حاد كاع في حزاق ام والصداع. واخا ندير اللي درت كنت ديما كنتعاير بها، واخا كنت قرايه وكلشي كنت محكوره. ايوا حتى كبرت، واحد النهار شافني واحد السيد في واحد العرس كنت مشيت ليه، عجبته، جا لدارنا غير باش يهضر مع بابا ويتفاهم على شي نهار يجيب والديه ويتفقوا على كلشي. وبا خسر ليا كلشي، قال لي واش عارف هذاك نيتنا؟ ايوا السيد ما عارفش، غير قال ليه بابا راه نيتنا الحزقه. من تما طار وما عمرو رجع تاني. ايوا دابا مشيت لواحد الشركة نخدم، زعما ساعة حتى المدير كنيتو ملاوطه، ضحكت عليه وجرى عليا. واش عباد الله كاين شي واحد منحوس بحالي؟ كنيتي دايرة ليا المشاكل بزاف. الله يعطيك السر سي الطبيب، شوف ليا كي ندير، الله يسهل عليك. عمران كيلعب ستيلو في المذكرة. ايوا انت البغلة ولدت؟ فاطمة الزهراء: لا انا نعاودها لك الخرافة ونقلد لك الاصوات كاع الا بغيتي. عمران: بداي بما بغيتي وقلدي شكون ما بغيتي، المهم عاودي ليا. فاطمة الزهراء خرجت تنهيدات القلب، بدات تعاود ليهم وهي متحسره تقول مات ليها الميت. ايوا انا فاطمة الزهراء بغلة ولدات جدي، الله يجعل متواه الجنة ومتواه البغلة العاقمه ما يولد ما يطرح. ايوا السلطان قرر وزمن في كتاب الحكام ديال كنير لعيتو وصيفط القايد لهاد الوجيبه دار ودار وجا باب الدار سيدي عبد السلام اللي هو جدي البنات. ايه فاطمة الزهراء: داك النهار جدي كان كيتسنى البغلة تولد. عمران: على البغلة كتولد؟ فاطمة الزهراء: باش تشوف الست بالعقل ديال الناس الزمان، البغلة ما تولد ما تضرر، عاد الا كان باها والحمار حاشاك. ايوا سيهم الفسيان عيا ودار وجا باب الدار سي عبد السلام اللي مزبلها، واليوم خايف كيتسنى يشوف اش ولدات ليه بهيمتو، واش ذكر ولا نتوى. نجوى: علاش؟ فاطمة الزهراء: الا ولدات ذكر عيديه سيدو الهماس، ولا ولدات نتوى عيديهم الموسم سيدي اسماعيل القبيلة ليلة الطاويه ويديرها حجه وزيارة. جا القايد ودق باب الدار وخرج جدي فرفر من الخلعة، ما خلاه حتى قلت ما فيبرا فيه. ناضت من بلاصتها وتتقلد ليهم الاصوات واحد بواحد وهما كيشوفوا فيها. القايد: اهلا سي عبد السلام، اليوم جينا نزممو بالقلم نسب ليك، حيت ما كتعرف كسروا السميات وما عرف نحمد من محمد. ايوا جينا نديرو لك النسب ليك ولحفايدك الماجين. عبد السلام: ايه مرحبا. القايد: وملي نزمموه تتكلم للسلطان، ومنها تزور المقام اللي انت متغيب عليه شهر ومكيدك كتارو، واليوم تحطيتي في المصيده. عبد السلام: لاوه لاوه. القايد: ايوا يا ربي بركة من التشكير، قول لي نسبك نسبوه ليك. عبد السلام: بلاتي نفكر. القايد: ما مساليش ليك، قول ولا نهضر انا. جبد الكصبه. عبد السلام: اي طلق البارود. خرجت عيشه مراتو ديال عبد السلام. انا نسيت القايد. القايد: جيت بمدافعك للعيشه، هذا السلام خاف من الحبس وتطلق المدافع. القايد: يا مولانا عندك المدافع في الدار وغادي ديري الحرب، والله لا كانت ليك دروك الخبر توصل لمولاي السلطان. عيشه: ولا بلاتي نشرح ليك، زعما القنبول حيت كلا البصاره. القايد: ناري والقنبول القصف الجوي والارضي. شدوا السلام شدوا عبد السلام وداو هو كيغوت ويحلف في عيشه، وعيشه غوتات وعبد السلام والبغله ولدات، عبد السلام ولدات والبغله ولدات، البغلة ولدات. رجعت صوتها والبنات كيموتوا بالضحك. ايوا من تما كنا وعلاش ديال البغلة ولدات. هذه هي قصتي. عمران تأثرت الصراحة، شاف سميه البيصيره قلبت عينيها. ايوا اش نقول لك، منين نبدا؟ عمران: الكره عندك. سميه بدات كتشوف فيهم وهي تحسر، حركت راسها يمين وشمال وهي تنطق: قصتكم قصة ولكن ما توصلش لصغري انا. عمران: علاش؟ انا بنت الوحيدة والديا، نقول احسن حاجة عملوها هي ولدوني بوحدي، يكفي غير المعاناة ديالي ملي حليت عيني. عمران: عارفين براسك. سميه: نسيت راسي كما عرفتكم به، انا سميه البصاري. ايه كما سمعتوا البصاري، انا اصولي من الشمال، وبحكم الماضي كانوا جدودي بالعقل على ما كانت قالت لي جداتي باللي جد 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 بابا داكشي طويل عندهم، قال كان في المقاطعة كيعدل التفصيل العائلي، بحكم داكشي ما كانش زمان عاد بداو كيسجلوا الناس في دفتر الحالة المدنية. ايوا يا سيادي نعاود لكم فحال الخرافة. قال لك مع سول القايد اش كنيتك، اشنو مكنيه نديرو لك. جد جد بابا كان كيتعاود هو وصحابو وعشرانو، وبحكم زمان كانوا كيتلاقاو القليلة على الغدا. ايوا واحد فيهم قال له الغدا على حسابي، الاخر وين نقص قال له عند من؟ عند البيصاري. ايوا مكتب غير سمع البيصاري وما عرفش كيفاش اعتدى ليها. اننا الزمان فاش كانوا كيفكروا الواحد كان كيجي يخدم بزز ولا عقله ماشي معاه، والله ما عرفت. ايوا بقات الكنية كتنتقل من جيل لجيل. حتى وصلت لعندي. وهذه قصتي، ياك معاناة السي الطبيب. عمران: لالا ما تقوليش هكا. سمية: كاين شي علاج؟ عمران: ان شاء الله. سمية: وانت عالج؟ عمران: ان شاء الله. سمية: زعما غوت وقلنا لك ان شاء الله. شاف عيشة: عويشة نوبتك. عايشة خيبة سيفتها: ايوا منين نبدا انا منين؟ تنهدت من قلبها وبدات تعاود: انا اش نقول لك على كنيتي، انا ماشي شي كنيه اللي تحمر الوجه، ولكن دايرة ليا مصيبة كحل مع الجيران والصحاب، شوها معاهم. كان با مشى يقدم في العسكر ومازال ما كمل 18 عام باش يقبلوه. بدل، قالوا له شنو خصك؟ بدل كنيتك. ايوا ما لقى غير الهيشه، حتى منين سولوه اشنو دير قال لي قيد تما الهيشه. ايوا من تما هما ضحوكات العالم. عمر حرك راسو بلا حول ولا قوة الا بالله، ناض كيشوفوا المذكرة ويعاود يشوف فيهم. صافي هادشي اللي فقصكم البنات كاملات. عمران: سمعوا البنات هادشي اللي نقول لكم، شي نتوما اللي فيه دابا هو اللي مخليكم راجعات للور وما متقدمينش. مريم: كيفاش كتعايرنا دابا؟ عمران: هادشي اللي عاودتو ليا ما عنده حتى شي علاقة بكنياتكم، حيت مصدر تعريفكم. سميه: حنا عارفين هادشي، ولكن بزاف ولينا ضحكه قدام اللي يسوا واللي ما يسواش. عمران: كاين كنيات مصيبة اكثر منكم. نجوى: شكون اللي في حالنا؟ عمران: نعاود لكم على قصة واحد الشاب. البنات: شكون؟ عمران: هي قصة شاب مغربي، حتى هو كان بحالكم، كان كيقرا وكيتعرض للتنمر بزاف بسبب الكنية ديالو. هادشي كان كيحطمو، باقي لدابا ما عرفش جدو علاش كنا هاد الكنية هادي وفين كان عقلو ديك الساعات، ولكن بصح تكرفس على ولادو وبناتو بزاف. كبر هاد الدري وهو معقد، واخا هكاك ما خلاش هادشي ياثر عليه، قرا نجح وتخرج ودابا ولا طبيب، خصوصا الامراض النفسية. عرفتو شكون؟ عيشه: شكون؟ فاتي. واش كنعرفوه؟ عمران: هو انا النيت. فاطمة ساره: ياه هذه حاجة مزيانه، يعني نقدروا حتى حنا نخدموا. عيشه: بصح. عمران: في حاله وحده، الا رميتو من موراكم هاد الهم ديال الكنيات وتكملوا في القرارات ديالكم، اكيد من هنا لقدام اتوليو خدامين في مناصب اللي مزيانه وغتكونوا تخلصتوا من هاد العقدة الكنيات. مريم: وقيلا عندك الحق دكتور. عمران: نوضوا دابا سيروا دفعوا، بغيت من لهنا لقدام ترجعوا عندي ونسمعكم كاملين بكم توظفتوا وخليتوا كنياتكم على جنب ما تاثرش عليكم. تشكروه وناضوا وقفوا، وتا هو وقف. وصلوا للباب وما يدوروا عنده كاملات، دواو في دقه. بالحق كاع ما قلتي لنا كنيتك. عمران بقى كيضحك وحكى حيته: انا سميت عمران الكلاوي. البنات شافوا بعضياتهم وما يتكرشخوا بالضحك، كون كان الخوخ يداوي كون داوا راسو. خرجوا شادين القشابه عليه وحمدوا الله على كنياتهم ولا هاد الشوهه ديال هاد عمران. هو مشى طل في الشاجم وبقى حاضيهم، ولا دار شاف الكنية ديالو وهز كتافو. عمران: كنيتي مصيبة. وهكذا كتكون سالات القصة ديالنا. هاد القصة هادي كنا كتبناها مجموعين انا والبنات، يعني اللي كنيتها ماشي ما معتبرهاش مصدر الفخر ديالها فهي غلطه، لان الكنية ديالنا هي هويتنا، خصنا دائما نفتخروا بها. نتلاقاو في قصة اخرى. السلام عليكم.